ياك. حاش واش ما منين كتعرفش باش نعرف؟ العربية؟ حاشا هاد حاشا على من محسوبة. على محسوب. المروكي. يا رب العالمين، واخا نقول هذيك واحد. خاص الكناري. احمد. حاشاك خلاص مدينة باش في تقول مغربي خاصك تكون اصاحبي عندك هوية صاحبي، عندك حاشاك. ثقافة، عندك ولا بلاد. اما انت اطلس. حاشاك، انا حاشا- مغربي. حاشاك أسمع واحد- يا الاطلس. حاشا احمد. قدر الرجال اللي أحمد. معانا. اسمع لي. واصبر أحمد، أطلس، نقول لك واحد أطلس، الكلمة. اطلس اسمع لي، انا نعطيك واحد الفكرة. لا لا حم والله راه تا بغيت نسول احمد. اطلس اسمع لي، اسمع لي، نقول لك كلمة صاحبي، واش ما تخليناش ندويو حتى هنا معكم ولا؟ واخا هجموا راه علينا انا 15 مغربي. بيكم، يلا هجموا اسمع علينا. لي. يلا تفضل. انا راه مغربي وفخور كوني مغربي، واللي ما هاك. بغاش يكون مغربي داك الشيء ديالو اخويا، ما غتجبرش عليه، ما غتفرضش عليه انت مغربي ديالك. ولكن بغينا نعرفوا غير منين هو، واش ما من حقناش؟ لا، ها قال لك ريفي. شوف، صافي، ما كيعتبرش راسو الريف فين مغربي، جات هاد الريف هادي؟ داك الشيء شغلو. ريفي مخربكة. النقاش بينك وبينه اخويا. ريفي مخربكة. ريفي. ريفي من دكاله، من دكاله، من دكاله. شوف، شوف. عرفتي علاش من خريبكين، دكاله؟ اسمع خويا جوبا، خويا خريبكين جوبا. رجال. لا ما اسمع رانيش نهضر جوبا. معاك انت، ما رانيش نهضر معاك انت. نهضر مع الخريبكين جوبا. رجال، لا دكاله ما رانيش رجال. نهضر معاك انت يا بن عمي، يا بن عمي. ريافه لي يا بن البعض عمي. ريافة. ما رانيش نهضر معاك انت، راني نهضر مع جوبا. خليني نهضر مع الراجل ريفي من دكاله جوبا. عرفتي علاش؟ ايه. حيت علاش؟ حنايا في الارض وكالة وفي السماء ركاله. امي احمد عزيز عليه القرعة، على هذه دكالي. انا نحمق على القرعة الحمراء. واش كتبغي ديرها soupe، une soupe امي احمد؟ لا لا، ديت عملتها في المطموره، نديروها في المطموره. اييه. بدينا نخزنوها للشتوى، بدينا نخزنوها للشتوى. من بعد بدينا مني مشينا يهود خايب شي يهود يطلعها تما بقى عجباتو بزاف. جبرة جبرة حلوة، واللي كيتبعو خاه واحد اخر عاود تما شادوك بقى ما دكالة بقاش أحمد. يطلع. احمد شادوك دكاله، والله ما كانوا دكاله ما تاكل انت الطعام بالله ما غادي تاكل ناكل. الخضرة. اش غادي شي ناكل؟ كامل شي لو دكالة. ما كانش المغاربة والله ما ياكلوا على هذيك على الخضرة. انا ما كاملين. سبقتلكش، على ما سبقتلكش المثل ديال دكاله. على طعام في دكالة. دكاله. لا انا كنهضر لك، شوف ركالة. انا كنقول لك مثلا الخضرة والله ما كانت غرباوه ما تاكل انت الشيء اللي ما كانش قنيطري. الغرباوه، الماكلة وسيدي الغرباوه. اسمع لا والله حنا ما ناكلوا تاكل الماكلة أنت. الغرباوه، واش بيك؟ عمي احمد. نعم احمد خويا والله جوبا. ما تاكل انت اسمع عمي خز. اسمع عمي احمد، دكالة معروفة بالخضره. اخويا نقول لك واحد الصراحة ما ضل. صح هذيك الحكاية تاع اسمع، واسمه اسمع، اسمع. سيدنا ادم اسمع. فلاح في دكالة 50 سنة. اخويا جوبا، أي، كتعرفنا كان اننا كنقولوا حنايا هذا الثقافة الرواية. القديمة، الثقافة الامازيغية القديمة والثقافة تاع بلادنا. شتي الثقافة ديال الدكاله، ها هو هذا ويقول لي هاد البي ام الاطلس يكذبني ينعني. الدكاله المرا ديالو الا ما كباتلوش الكاس نتاع الروج وتعطيه يشرب ما تسماش مرا الراجل. يعني عنده الحق. ايوا. هذه هي عمي احمد. الكاس شتي انا ديالها والله ما نكذب، ما نكذبش، الكاس كتعرفني ديالها؟ انايا ماشي السن تاعي تاع الكذوب، قول لنا ولكن قول لنا هذه الكاس القاعدة ديالها. نتاعهم، القاعدة نتاعهم المراة خاص تكب الكاس ديال الروج وتعطي الراجلها. الروج. واش يكونوا هما امازيغ؟ اه عربية. بغرواطيين، بغرواطيه. Mais c'est normal عمي احمد. Oui. C'est rien. C'est pour ça. تاع الروج c'est rien. C'est pour ça. وسيدنا ادم تما كان. كان يفلح. سيدنا ادم بدا حرث تمايا 50 سنة، بدا يزرع بطاطا فيها. الله يبارك. وإلا كذبتك انا نمشي نشوف الفيديو ديال الدوار العجب. الله يبارك. بصح صح، اطلس، محمد. بصح اطلس. عبد النور. رغم الاختلاف ديالنا معاك وكذا كنحترموك اخي عبد النور، ولكن طلع لي هاد الناس هادو. لا حول ولا لا لا، واش قلنا الاخ، كاين واحد جيبو ما مغربي. كنهضرش مع، كنهضر مع عبد النور. اجيبو. هيا ديك ربك بالله اخويا فمك نيك يماك. اخويا هيا بالله نيك حنا يماك كاينين في القحبة. live، ما تقولش ما كنهضرش هيا معاك، نيك كلنا يماك بالله كنهضروا فمك مع يا وليدي، بعضياتنا. يا وليد السايح. نيك امك تهضر مع الزبيه هكذاك يا الله عطاش. ينعل الزم بالله تاع ابوك يمك، وجيبها يا نيك ود القحبه. بالله نيك امك بالله. الله الله الله، ما تسبش في غادي نخصك الراجل. من الخميسات. راجل هنا. هضر معاك عادي، علاش تكره هيدا الراجل؟ حشوم عليك الشماتة. ولد ال touriste. وهذا من الاول طالع باغي يسب مالك اخويا. ولد حليمة رجعتي هيدا صحيح. والترمى عندك ترمى مدورة يا مول اصحاب الرونديلات. حاكمكم زامل وطالع ترجل. والله مزابي حاول مرحبا. مزابي يجيبها. ولاد القحاب بقاو زيادة الفاسد. راني طلعتي انتينا يا عاوتاني يا ولد والله الشرفة. امشي نيك امك، امشي. الزوين. امشي نيك امك، بلع فمك، بلع فمك، يا بلع ولاد فمك يا الكيلو. امشي تغسل القوا، امشي تغسل امشي تغسل المواعن. المواعن، امشي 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 تغسل تغسل المواعن. المواعن، امشي. سير الكيلو امشي. راه الكيلو ديال عبد النور، الزبون عبد النور، غسلوا ليه. عبد النور، عبد النور، السليبات ديال امشي بلع الزبائن. فمك، امشي. احترم ضنواجي، احترم ضنواجي، احترم ضن، احترم امشي ضنواجي، روح، امشي. احترم ضنواجي. روح دي ال touriste لدارك، روح. روح دي ال touriste لدارك، روح. خوش. روح دي ال touriste لدارك. طحت مع أيوة. عبد النور عاقل طلع لك شويه قيمه عن بالك صح، امشي.